عشان الحدث أكبر بكتير من مجرد كلمات نقراها، وعشان كرامة الشهداء ما كانش ينفع حد غير أهاليهم هو اللي يتكلم عنهم، حتى لو كان اللي هيكتب ده هيكتب أجمل كلمات ممكن تعبر عن اللي جواه. اللي هتشوفوه في الفيديو أحاسيس ومشاعر صعب جدا إنها تتوصف في كلمات مكتوبة، علشان كده كان لازم تشوفوها صوت وصورة، ويبقى ده وثيقة حية باسم كل شهيد. الفيديو بدون أي مونتاج للكلام، لأن الكلام ده حقيقي جدا. أمير تدرس. دلوقتي أنا لما جيت هنا المرة اللي فاتت، البيوت اللي عديت فيها، لما جيت عندك هنا المرة اللي فاتت أنت شوية تبقي مبتسمة زي ما أنت مبتسمة دلوقتي، وشوية ألاقي وشك قفل شوية كده. ومعناها بيت البركة على فكرك يعني. وكمان مينا احنا عارفين انه يعني اللي سمعناه المرة اللي فاتت، فانا مش عايز اكتب. يعني انا ناس قالوا لي اكتب انت سمعت ايه من اهالي الشهداء، قلت لهم لا، انا هسمعكم من بق اهالي الشهداء عشان ما يقولوش امير زود حاجه، امير نقص حاجه، لا هم هيسمعوا منك انت اللي انا سمعته منك المره اللي فاتت. بصراحه مينا كان شخص كويس ومحترم وتقيل في حاله، ما كانش بيشكل في حد، وكان اللي يكلمه ما كانش يسأل فيه ولا يرد عليه من جواه. كان يهزر بالايد وبالحنك كده ضحك، ويحب الاطفال ويحب كل الناس، ما كانش يحب يتخاصم مع حد ابدا. كان كويس، طبيعته كويسه جدا، ومعانا ومع اللي بره ومع زمايله. يعني بصراحه يلا هو اختاروا المسيح. يعني هم صحيح متنقيين، يعني ال 20 واحد فعلا كل ما نخش بيت نسمع نفس الكلام. يعني انتوا هنا مربيين ولادكم اكيد كلكم، يعني ناس بركه مربيين ولادكم بركه، بس كلهم متنقيين للدرجات دي. يعني كل الناس بيشكروا فيهم بشكل غريب. يعني نشكر المسيح. انا بقول لك على الصراحه اللي في قلبي واللي في ابني من دول اخواته بصراحه. يعني من دول اخواته كمان. ايوه كان هادي، وكان اللي يتكلم واللي يدق فيه ما كانش يرد عليه بسرعه كده، ولا حاضر ماشي حاضر بس يعمل كذا حاضر، ما تكلمش حد ولا تزعل مع حد حاضر. تبل الحته الفلانيه يمينه وعلى المشاكل وعلى البتاع، يقول بس خلاها على الله، صلوا لنا خلاها على الله. ادي مين اللي كان يقول؟ كان يلاقي عيل زي ده يشيله وينططه في الشارع ويحضن العيال الاسلام اللي حوالينا المسلمين دول، كان ياخدهم ويجري عليهم كده ويبوط فيهم ويشيلهم ويحضن. ماشي يوزع حب يعني. صدقني هو منا بصراحه من صغره يحب الاطفال، وكان يشارك عند عمامه، ما يبقاش عايز يجي من عند عمامه وهو يشيل العيال ويلعبهم. هو كان هادي قوي. مين؟ طب ما تيجي تقعد معانا بقى. اللي اختارها ربنا دي هم دي 4 عوض في السكن. ال4 عوض دي كانوا مختارين بكشف كده مسلسل، اللي هم في أيوة في ليبيا. أيوة كانوا في ليبيا. ايوه 4 عوض، والاوضه بتاعتهم بس اللي فيها 13 دي هي اللي اتفتحت، والثلاث اوض التانيين ما اتفتحوش. بس الاوضه دي جاهزه. يعني عمه كان هناك، عمه ما اتاخدش، وكان اسمه في الكشف من الاول. اللي استلمنا عليه يعني اللي رايد به ربنا هو اللي يكون، فاللي راد به ربنا هو اللي جاهز. ايوه اللي جاهز. احنا هنا كنا متشحتفين ومتمررين وشاربين الحياه اللي في الدنيا 50 يوم، وبعد ال50 يوم اللي اتضح ان هم شهداء من بعد اختطافهم ب10 ايام، واحنا قعدنا 50 يوم نجعلهم حيين. هم ما كانوش حيين، ده كانوا صعدوا للسماء، اختارهم الله وصاروا ذبيحه حيه. يعني زي ما ابراهيم ابو الاباء خد ابنه كان يقدموا ذبيحه، هم تقدموا ذبيحه بنفسه. شهاده احنا فرحنا بيها. بس انتوا بتجيبوا الكلام ده منين؟ شهاده حلوه. فهمني يعني بتجيبوا الكلام ده يعني شهاده عن مصر وعن الوطن، شهاده عن العالم كله. بس لا خليه يتكلم. يعني احنا فخورين وبنشكر الله، ومن رحمته الحلوه الواسعه. يعني من رحمة الواسعة علينا، من رحمة الواسعة علينا أعلن بذاته في ولادنا على شاشة التلفزيون جهرا وعلانية قدام الناس كلها، والناس كلها اعترفت. وده شيء نحبه، ده ونحبه ان كنتوا ناس حلوين وبتيجوا تشوفونا. احنا لو ما حصلش ده لاولادنا كنا هنشوفكم ولا تشوفونا؟
كنت تعرف الناس الغلابه البسط اللي زينا؟ كنا احنا هنعرف ان احنا ملناش لازمه. ولا احنا اللي ما كان لازم حاجه احنا اللي كنا عشان احنا نفوق هناك. احنا اللي كنا هنبقى محتقرين على طول. احنا نفوق ازاي يعني؟ ما لازم يحصل كده. ده احنا يا بيه، ده احنا اللي الناس يشكر بسطاء. اللي هم ذاعوا الفيلم ده، الفيلم احنا ما بتاعهم ارتحناش عشان ولا بنشوف نطمن عنه. ونعرف اولادنا رسوا فين وراحوا فين بس. وعملوا ايه. يعني لو غطوا يعني انت على الفيديو لما اتذاع اطمنت. لو غطوا على الموضوع ده كنا ندرس السنين بياما ناس كلها ماتت فيه. تعبانين وزعلانين وعيطين ونعيش في مرار، لكن هو ربنا كريم اللي هو زعوه. يعني هم بدل ما يزعلونا هم فرحونا. ادوا لنا الحاجه اللي تفرحنا. ادونا بس انت شهادة عارف حية. الام وحنان الام، انا طبعا. عشيه من ساعه ما رحت الكيس ما بطلتش. طبعا. النهارده لا، نشكر هم ربنا، كده وابونا ادونا جه شهادة وابونا حلوة. مجار هو والولاد اللي معاه، لقانا مبسوطه الحمد لله رضا، نشكر ربنا. طب احكي لي على الكنيسه اللي عملها، غير الكنيسه اللي بناها فوق وهو كان بيجهزها. يعني هو احكي لي. جهز تحت قبل فوق. جهز تحت قبل فوق. وهو بيجهز تحت اكيد كل حاجه كان بيعملها هنا كان بيتعمل له زيها فوق. شغال مع واحد نجار في السويس وبيتعلم النجار، لقى النجار ده بيعمل كنيسه له، قال له انا عايز واحده زي دي. يمين هتعمل بها ايه؟ قال له عاوز. صعب عليك ان انت تاخدها الصعيد عندكم. قال له لا انا عاوز دي. ياخد دي وانت تعمل غيرها. قال له لا انا اعمل لك واحده على ذمتك. يلا اشتغل هو وهو عملوها. وزميله كان واحد اسمه عياد ابو مكين هنا، كانوا الثلاثه مع بعض راحوا عملوها ولفها، لبسها اكياس ولفوها وجابوها وجابها هنا وجابها هنا عشان يسيبها لكم كده عشان يسيبها كل لنا ما تبصوا ذكريات. لها. طبعا. والصور وهو اللي اللي عامل ملزقه الصور الصغططه دي عليها عليها صور هو اللي لازقة. عاملها هو. والصور كلها اللي مجزسه دي هو وهو اللي بيركبها هو. لاخواته ولاخته وهي عروسه ولابوه وهو عسكر، عمل كل حاجه. يعني بصراحه الحمد لله نشكر واحنا ربنا، نشكر الانسان. ساب لنا رساله. وعاجزين للشكر اللي كنتوا في مجياتكم. شكرا لينا ايه بس؟ ده الواحد لو يطول يجي يشتري ويعيش هنا هيشتري ويعيش هنا يعني. ده هو وإحنا ما ربنا سمح نستاهلش. بكده وحاجه لا حلوه. انا ما نستاهل. انتوا عشان مش عارفين قيمتكم. انت بتقولي لا، كده عشان مش لا، عارفين لا، او مش لا، عارفين. لا، انتوا لو لا. تعرفونا ما تدخلوناش من لا، هنا. لا، يعني لا. تقولوا الحوار من بره كده يعني. انتوا احسن ناس ليه؟ اخويا أحسن ناس اللي انتوا بتتعبوا ماسك وتشوفوا الصوره الناس اللي كمان بتحرقها. ويقول انا فخور بابن اختي اللي هو رفع راسه وطور رقبته ورفع راس مصر على العالم كله، وماسك الصوره ومصور بها ورقه، وبجيب لقاء بره في الشارع والناس كلها شايفاه مع المذيعين اللي كانوا بيجوا تبع مطاي هو. طبعا مطايا. يعني يا زين ما ربيتي ويا زين ما ربيت ويا بختكم انه ليكوا حد. يعني كل ما تقفوا تصلوا كده قولوا له يا مينا لا افتكر انا ولا الناس بتوع حاجه، القاهره. لا الصلوات العذراء والقديسين وهو انا ولا حاجه. احنا كنا نعرف ان هم هيجونا حيين ولا هيجونا ميتين ولا كانوا هيروحوا فين. ده تدبير ربنا. شفت الفيديو يا بابا اللي اتعرض؟ شفته لغايه شفته الاخر؟ بس انهارت وجع. ما قدرتش. ما قدرتش. انت ازاي لما واحد يبقى يلاقي ابنه بيتذبح قدامه كده؟ ده الواحد انا اتحليت وقعدت في الارض كده. ومع ذلك الابتسامه اللي على وشك لا دلوقتي بس يعني بعد كده شبه عرفنا ان هم راحوا السما. طبعا. ادي ايه ده اللي ما من رحمه ربنا لينا دي. هو الرحمه بتاع ربنا اللي دبرها ربنا بكده خليتنا احنا ارتحنا. احنا لو دول غابوا وما جاتش اعلانات عنهم ولا كده وكانوا دفنوا هناك ولا ما كانش الاعلان جاب عنهم كنا هنفضل تعبانين. لكن الرحمه بتاع ربنا عشان يريح قلوبنا احنا كلنا عامه بيظهروا كده في التلفزيون دي اللي ريحتنا. والمجد لاسم الله بس. طبعا. لان المجد ليه هو مش يتمجد في شهدائه دول. فاحنا نقول لهم هو المجد ده المجد لله لان الله غيروه على مجده مش طبعا. بيديه لحد. طبعا. بيديه للقديسين اللي هم مختارين. بس احنا ما نقولش القديسين ونفتخر بالقديسين. افتخرنا بالله برضه بس مش بالقديسين بس لان هو الله غيور. طبعا. زي ما احنا كده بني ادمين بنغير على بعض كده هو الله غيره على مجده. طبعا. ومجده ابدي ازلي. مين اللي اختاره عند مجد الله غير اللي مختار ومستعد ويكون خالص لله ويروح عند الله. انت عارف انا لكن اللي ما يكونش خالص ومستعد هنا مش هيقابله في السماء. هنا على ارض امتحان لكن في السماء ده خلاص ابدي ازلي نوري. خد الجايزه. ايوه خد جائزه نورانيه يعيش بالنور بس.
ويمجد الله دايما. لكن هنا احنا ممكن انسى اصلي وانام من غير ما اصلي، لكن هناك ده بيسبح لله على طول على طول. ويا هناه اللي يروح. احنا لنا اشتياق ان احنا نروح هناك، لنا اشتياق احنا نروح عند اولادنا اللي راحوا السماء. ومنين يطول ومين يطول؟ الشهداء دول رتبه عاليه مش عارف رتبه. المره اللي فاتت لما كنا هنا كان معايا واحد صاحبي، ايوه انا متجوز ومخلف وهو متجوز ومخلف. فبعد ما خرجنا وقفته كده قبل ما نمشي قلت له شريف انا عايز اسالك سؤال، هو احنا هنعرف نربي عيالنا؟ ليه؟ الناس دي ربت عيالها ازاي كده؟ احنا هناك بندوحر عشان نخلي الواد يرشم الصليب يعني، وانتوا وصلتوا لولادكم خليتوهم شهداء. هو ده الايمان بالعمق. انا قبل ما يختطفوا ب5 ايام مينا كلمني، طلعت فوق وقلت له بص، الزق من الاب والزق من الام المسيح، الزق من الاخ والاب والام. ده لزقه فيك ايمانك بيه من قلبك، مش ان الظاهر بالايمان ونرفع ايدينا ولا اوري الناس. كلمته قلت له كده، هو قلت له الكلام ده وهو في ليبيا. ايوه قال يا ابويا صلي لنا، صلي لنا يا ابويا، احنا خلاص خلاص. يعني هي يعني كانك بتجهزه. ايوه كانتها علامات، وهم حاسين واحنا حسينا باولادنا. احنا حسينا باولادنا ان هم خلاص النهايه بتاعتهم دي، ما لهمش رجاء ان هم يجوا تاني حيين. هو كلمني، انا كنت واقعه لان الناس دي ناس قلبها قاسي، كنت واقعه ناس شريره. وجيت خلاهم ازاي الناس تاخد ناس ابرياء نايمه من نومتها وتاخدها تعملها ذبيحه او تتهاكها في الدنيا هناك؟ ليه هو ربنا قال كده؟ مفيش اي ليه ناس ابرياء نايمه وانت تروح تاخدها ومش عارفه نفسها رايحه فين، تروح انت بعد كده تخلص منها؟ ليه؟ ناس قلبها قلبها قاسي. موصلاتيه، هم خدوهم وصلوهم لفوق على طول. أيوة. موصلاتيه دي طريق معدود ليهم من عند الرب، من تدبير الله ربنا ليهم، ومن تدبيره اعلنوه لنا. لو مش اعلنوا لينا احنا يا اولاد لابهاتهم واولادهم كنا احنا تعبنا. طبعا. انا لما ابني يغيب وما اعرفش عنه حاجه، طب ما في ناس في اسيوط اللي ابنها غابت دي جالها مرض اللي عندك كنت، اللي هم من ساحل سليم من ابو تيتا. يعني الناس غلبت وتعبت لان كانت حاجه صعبه بالنسبه لي. طب ما في ناس جت وقالت نجيبهم لك وفلوس وتاخد فلوس. ما نفعش. ده كلام ضحك على الدجون. هو حد هيجيبهم؟ ده راحوا زي ما يكون انت وديت حاجه للاسد وبقت وليمه عظيمه للاسد، والاسد ذبحها وكلها. لكن ذبحها وكلها مش عارف راحه فين، راحت عند المسيح عند خالقها. يا هناهم ومين يطول؟ مين يطول؟ مش هقول لكم غير يا بختكم بصراحه. ده هو مبروك علينا وعليك وعلى الجميع. ويا بختنا كلنا. صح. ليه؟ لان هي نورت العالم، ذبيحه نورت العالم باولادنا دي. صح. اولادنا طلعوا ابطال. الفيديو ده لف العالم فعلا. لف العالم والعالم شهد، ولو ما لفش العالم والعالم شهد ما كانش المسيحيه بتاعتنا مسيحيه. ديننا اله حي، اله ابدي ازلي، هو الدين الحي اللي ابدي اللي ما فيش ديانه تانية الواحد يوصل لها تاني زي دي. مين يقدم نفسه ذبيحه غير المسيح اللي هو الفادي؟ وهم صاروا زي الفادي، يعني مثلوا الفادي بالذبيحه بتاعتهم. شيء عجيب ومش هيحصل. ده من 10 الشهداء ما حد سمع غير يعني 10 شهداء سنه 400 ميلاديه، لكن احنا فين في القرن ال21؟ كم قرن عدى؟ كان ده حد عارفه يحصل؟ ده الاباء بيقولوا هم بقوا ابهاتنا واحنا اولادهم. الاباء الاسافه المطارنه. ده شيء عجيب ونفتخر بيه وكل العالم يفتخر بيه. انا دلوقتي فهمت ربنا ساترها مع مصر. ربنا ساترها مع عشان انتوا هنا قاعدين بتصلوا واحنا فاكرين نفسنا احنا اللي بنصلي. هي مصر. انا هروح اقول لهم اسكتوا انتوا خلاص، احنا عرفنا مين اللي بيصلي خلاص. المسيح ما حضنش غير مصر بس واتحمى بيها هنا وهو طفل رضيع، وجبته الست العذراء. صح. ولما جبته هنا لف مصر كلها. صح. ورجع تاني لمكان. وجه هنا. ما انا بقول لك دي مصر لفها كلها. مش جه صمالوط. وجه صمالوط عندنا شرق وغرب، مش جه شرق النيل بس. شرق النيل. شرق النيل وغرب النيل. صحيح. وشيء عجيب ان هي حمت الانبياء وما تحمي ولادها برضه. حاجه حلوه ونشكر ويشكر الله.
يا بختكم وافتكرونا دايما كده، يعني احنا بنيجي كل ما هنحس نفسنا تعبانين شويه نيجي ناخد شويه يوم من عندكم هنا ونرجع نقول تاني. بين الناس احنا غلاب، لكن ده شيء خليكم ما تعرفوش على فكره. يعني خليكم ما تعرفوش تقولوا الناس كده احسن. كده احسن يعني. زميل الرماني انت عندك اخوه هنا ابو بطرس يمكن حد بس سلمنا عليه. اخوه المره اللي فاتت لما كنا في الكنيسه. تمام. يلا ربنا يفرحكم ويعزينا كده لما نيجي نشوفكم دايما يعني. العزاء هو من الله اللي هو اعلنه لنا، ده العزاء، ده رجانا في المسيح. تمام. لو ما لناش رجا في المسيح ما كانش ظهر لنا اولاد. تمام. كان اختفوا مع الشيطان واهل الشيطان، لكن اهل النعمه والنعمه بتاع المسيح حضنتهم طبعا، ورتهم لنا على التلفزيون وفرحنا بيهم. واحنا فرحنا لما شفناكم. ايوه ده كده حلو وتشكر ربنا تشكر على ويديكم الصحه دايما كده ودايما ده كتير علينا ده. لا خالص يا ماما، ده احنا ما نستاهلش كده. لا ربنا يخليك يا رب. لكن انتوا ناس حلوين، ربنا يخليك، اللي انتم بتفتخروا بالمسيحيه بتاعتكم، ربنا يخليك. ودايرين تتجولوا في الاماكن دي وتروحوا عند الناس اللي ده احنا جايين نفوق نفسنا بكلامكم صدقني بجد، يعني جايين نفوق نفسنا بكلامكم. احنا عارفين نتكلم.